إذا السلام عليكم أعزائي الطلبة والطالبات. إذا اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا لو شابيتر 2 من لو موديول ديال لا تيرموديناميك. إذا سبق لنا وشفنا في لي دو فيديو اللي شفنا قبل. تعرفنا على لا ديفينيسيون دان سيستم، لي تيب دو سيستم، كذلك لي فاريابل ديتا، لا فونكسيون ديتا، لا لوا دي غاز بارفي تاع علاقة وداكشي الآخر. بالنسبة لي ديريفي تعرفنا كذلك على لي ديريفي بارسيال ايتترا. اذا اليوم ان شاء الله ما فيها باس غادي نبداو لو شابيتر 2 ديالنا بواحد التذكير. سبق لي وشرت ان او عرفت ان لو سيستم هو اون بارتي دون لونيفير، كنعتبره هو واحد الجزء من الفضاء. وعطيتكم مثال بلو كور اومان، قلت لكم بان لو كور اومان ممكن نعتبروه كذلك ان سيستم. هاد لو سيستم كاينين ثلاثه ديال الانواع، 3 تيب. كاين لي سيستم اوفير، لي سيستم ايزولي et لي سيستم فيرمي. شنو هما لي سيستم اوفير؟ لي سيستم اوفير sont des systèmes qui échangent de l'énergie et de la matière avec le milieu extérieur. يعني ان هاد النوع ديال لي سيستم كيتبادل الطاقه والماده مع الوسط الخارجي، وراه سبق لي وعطيت مثال في الفيديو الاول وشرحته. أما بالنسبة لي systèmes fermés, فلي systèmes fermés sont des systèmes qui n'échangent que de l'énergie avec le milieu extérieur. يعني لي systèmes fermés هي كتسمح فقط بتبادل الطاقة مع الوسط الخارجي، أما المادة لا. بالنسبة لي transformations isolées, les transformations isolées sont des systèmes qui n'échangent ni d'énergie ni de matière avec le milieu extérieur. يعني بأن لي سيستم ايزولي هما ما كيسمحوش بتبادل لا الطاقة ولا المادة مع الوسط الخارجي. فالآن غادي نتعرفوا على لي ترانسفورماسيون اللي كيحدثوا لنا في هاد لي سيستم، يعني لي ترانسفورماسيون دون لي سيستم. ونا 4 ترانسفورماسيون. عندنا لا ترانسفورماسيون ايزوبار، لا ترانسفورماسيون ايزوكور، et la transformation isotherme et la transformation adiabatique. فوقاش كنعرفوا ان لا ترانسفورماسيون هي لا ترانسفورماسيون ايزوبار؟ الا كانت عندنا لا بريسيون كونستانت راها ترانسفورماسيون ايزوبار. الا كانت عندنا لو فوليوم كونستانت راه لا ترانسفورماسيون سي اون ترانسفورماسيون ايزوكور. والا كانت عندنا لا تمبيراتور كونستانت فلا ترانسفورماسيون سي اون ترانسفورماسيون ايزوثيرم. والا كانت عندنا لا ترانسفورماسيون او عفوا الا كانت عندنا لا شالور ايتيغال زيرو فلا ترانسفورماسيون اي ادياباتيك. يعني هادشي كتستنتجو انطلاقا من المعطيات نتاع التمرين. حاجه اخرى هو خصكم تميزوا بين هاد لا تمبيراتور وبين لا شالور، فراه كاين فرق كبير بيناتهم. فلا تمبيراتور هي درجه الحراره، بينما لا شالور اللي هي كي فهي الحراره. والحراره تفقد وتكتسب، البرد او السيد يغسوا. اما لا تمبيراتور il augmente et diminue، كترتفع وكتنخفض. راه كاين فرق كبير بيناتهم، وراكم سبق لكم تعرفتوا على هاد المفهومين في السنه الاولى اعدادي على ما اظن، المهم في السلك الاعدادي. فهناك كذلك on a d'autres transformations اللي هما لا ترانسفورماسيون ريفيرسيبل الى ترانسفورماسيون irréversible. كي كنديروا نميزوا بين هاد لي دو ترانسفورماسيون، لا ترانسفورماسيون ريفيرسيبل هي مثلا، او فوقاش كنقولوا ان لا ترانسفورماسيون هي اون ترانسفورماسيون ريفيرسيبل الا كانت لنا مثلا واحد لا ترانسفورماسيون واحد ليليمون ا لواحد ليليمون بي، والعكس صحيح. يعني ممكن عاوتاني تحدث لنا اون اوتر ترانسفورماسيون من ليليمون بي ليليمون ا. يعني لا ترانسفورماسيون بوسيبل دون لي دو سونس. بينما لا ترانسفورماسيون irréversible فهي مثلا الا حدثتنا واحد لا ترانسفورماسيون من واحد ليليمون ا لواحد ليليمون بي، ما يمكنش تعاود تحدث لنا من بي ل ا، يعني ليست عكسيه. كنقولوا عليها il est possible dans un seul sens، يعني غير في واحد الاتجاه. الان غادي ندوزو لو بروميير برينسيپ دو لا تيرموديناميك. اذا اش كيقولنا لو بروميير برينسيپ دو لا تيرموديناميك؟ كيقولنا بان لينيرجي انترن ايت ايغال ا لا شالور بلس لو طرافاي، يعني الطاقه الداخليه كتساوي لنا الحراره زائد الشغل. يعني بصيغه اخرى والعلاقه دلتا اي ايت ايغال كيو بلس دبليو. اذا الان غادي نشوفوا كل بارامتر بوحدو، يعني غنشوفوا كيو بوحدو، دبليو بوحدو، لا شالور بوحدها، ولو طرافاي بوحدو. اذا بالنسبه لا شالور معروفه العلاقه ديالها، لا شالور ايت ايغال ان نومبر دو مول فوا لا كاباسيتي كالوريفيك فوا دي دو تي انتغرال تي 1 تونفيغ تي 2. اش كنقصدوا بديك تي 1 كنقصدوا بها هي لا تمبيراتور في ليطا انيسيال، و تي 2 هي لا تمبيراتور في ليطا فينال.
وممكن نكتبوا هذه العلاقة على شكل آخر اللي هو لو نومبر دو مول فوا لا كاباسيتي كالوريفيك فوا دلتا تي. دلتا تي اش كنقصدوا بها؟ دلتا تي هي لا فارياسيون دو لا تمبيراتور، يعني هي تغير درجة الحرارة. إذا انطلاقا من هذه العلاقة كذلك ممكن نستخرجوا جوج ديال العلاقات، ولكن على حساب لا ترانسفورماسيون دون لو سيستيم كي دايره. فمثلا الا كانت لنا لا ترانسفورماسيون هي اون ترانسفورماسيون ايزوبار، فلا بريسيون غتكون كونستانت. اذا كنكتبوا العلاقه ديال لا شالور على الشكل التالي: Q est égal à le nombre de moles fois la capacité calorifique à pression constante. كما كتشوفوا ديك ا بريسيون كونستانت راني زدتها بالاحمر، بي كتبتها بالاحمر حدا لا كاباسيتي كالوريفيك فوا دي دو تي انتغرال تي 1 تنفير ا تي 2. أما إذا كانت لا ترانسفورماسيون هي اون ترانسفورماسيون ايزوكور سيتادير لو فوليوم ايتيغال اون كونستانت، فكنكتبوا لا شالور ديالنا والعلاقة ديالها كتصبح على الشكل التالي: كيو ايتيغال ا لو نومبر دو مول فوا لا كاباسيتي كالوريفيك ا فوليوم كونستانت. كما كتشوفوا راه كتبتها بالاحمر، في بالاحمر يعني فوليوم كونستانت، فوا دي دو تي انتيغرال تي 1 تنفيغ تي 2. وهاد العلاقة هادي كنسميوها البروميير لوا دو جول. بينما العلاقة ديال لا بريسيون كونستانت يعني العلاقة الثانية فهي لو دوزيام لوا دو جول. إذا الآن غادي ندوزو لو ترافاي نتعرفو كذلك على العلاقة نتاع الشغل. إذا العلاقة ديال الشغل غادي نتعرفوا عليها من خلال هذا الشكل اللي قدامنا. إذا كما كتلاحظوا عندنا واحد السيلندر فيرمي كونتيان ان غاز في ليطا 1. اذا اش غادي نديرو؟ غادي نطبقوا على هذا لو سيستيم ونطبقوا عليه واحد لا بريسيون اكستيريور، واحد لا فورس اكستيريور عفوا. هاد لا فورس اكستيريور ملي غادي نطبقوا عليه غادي تلاحظوا في ليطا جوج ان داك الحجم هبط او تقلص بواحد المسافه اللي هي ا بي، يعني نزل. فهنايا كنعرفوا واحد العلاقه كلنا اللي هي ان الشغل كيساوي لا فورس، اي لا فورس اكستيريور اللي طبقنا على داك لو سيستيم فوا ديك لا ديستونس اللي هي ا بي. دي راه هي ديستونس وكنعني بها ا بي، ديك ا بي ديك لا ديستونس باش نزل لنا داك الحجم. وكذلك كنعرفوا بان لا فورس كتساوي لنا لا بريسيون فوا لا سيرفاس، يعني لا سيرفاس ديال داك لو سيستيم فوا لا بريسيون كتعطينا لا فورس اكستيريور. اش كنديروا من بعد كنجيو كنعوضوا ديك لا فورس اكستيريور، يعني كنعوضوها في الشغل في دبليو كنعوضوها بالعلاقه ديالها، يعني كتصبح لنا لو ترافاي ايتيغال ا لا بريسيون فوا لا سيرفاس فوا لا ديستونس. يعني راه عوضنا ديك لا فورس اكستيريور عوضناها بالعلاقه ديالها اللي هي لا بريسيون فوا لا سيرفاس. هنايا في هاد العلاقه ديال لو ترافاي ايتيغال لا بريسيون فوا لا سيرفاس فوا لا ديستونس ايتيغال كوا؟ ايتيغال ا بي فوا في. علاش؟ لان لا سيرفاس فوا لا ديستونس فوا ديك لا ديستونس اللي هي ا بي هي في. راكم كتعرفوا هاد العلاقات الرياضيه كاملين. اذا هنايا كنشوفوا حاجه اخرى اللي هي ان داك لو فوليوم فاريابل، داك الفوليوم كيتغير من الحاله الاولى للحاله الثانيه، وبالتالي بما انه يتغير او بما انه متغير فغندخلوا عليه لانتيغرال، يعني غادي يولي لنا لو ترافاي دبليو تيغال ا بي فوا دي في انتيغرال في 1 تنفيغ تي 2، يعني كندخلوا عليه لانتيغرال وكتصبح لنا العلاقه على الشكل التالي. هنايا قبل ما نحصلوا على العلاقه النهائيه الشغل خصو يخرج لنا موجب، ولكن في هذه الحاله الا خليناها في ديك العلاقه ديال دبليو تيغال ا بي فوا دي في انتيغرال في 1 تنفيغ في 2 فراه غادي يخرج لنا الشغل سالب. علاش؟ لان الحجم راه سالب. لان الا كملنا هذه العلاقه او طبقنا هذه العلاقه هذه حسبنا هذاك الانتيغرال اش غيعطينا بي فوا في 2 موان في 1، يعني بي مضروب في قوس في 2 موان في 1 سد القوس. راكم كتعرفوا هذه العلاقه هذه. اذا الا طبقنا هذه العلاقه هذه غادي يخرج لنا الشغل سالب، وبالتالي حنا الشغل ما خصوش يخرج سالب، خصو يخرج موجب. اذا اش كنديروا؟ كنضربوا في ناقص، ديك العلاقه كنضربوها في ناقص لتصبح ناقص بي فوا دي دو في انتغرال في 1 تنفيغ في 2، وبالتالي هذه هي العلاقه نتاع الشغل. وبهذا نكون قد انهينا هذا لو شابيتر 2. اذا نشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي ان شاء الله، ونتمنى لكم التوفيق للجميع، وما تنساوش الاشتراك في القناه ودعمونا اكثر باش نزيدو نحطو فيديوهات اكثر ان شاء الله. اذا استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، بالتوفيق للجميع.